كيف حالك؟ الحمد لله. أنتم بخير؟ أولا إني أشكر عميد هذه الدار فضيلة الشيخ عبد الرؤوف، وكذلك أنا أشكر أخينا الفاضل المفتي فرقان، إنه قد منحنا هذه الفرصة الذهبية، وما شاء الله حضرنا وزرنا هذه الدار واستفدنا من خطباتهم العربية، وكثير من الطلاب كانوا يخطبون في لهجة عربية وكانت أصواتهم جهورية ما شاء الله. فأنتم من الموفقين إن شاء الله. وكذلك أهنئ التهاني من عميق قلبي للأساتذة الذين قد وفروا لكم جميعا الخطب والكلمات العربية والمصطلحات الحديثة التي كانت تستخدمونكم أثناء خطبكم. فالأساتذة أيضا يستحقون الشكر، شكرا جزيلا لكم أيضا. تدور كلماتي الوجيزة حول موضوعين: الأول أهمية العلم وطلب العلم وفضيلة العلم، وثانيا أهمية اللغة العربية، لأن هذه الحفلة قد عقدت على اسم اللغة العربية. فبادية البلد كمان نلاحظ الفائدة من العلم أن الله سبحانه وتعالى جعل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، وأرسله بالدين الكامل والشريعة الإلهية الأبدية إلى عباده، وعلمه العقائد والأحكام للهداية والفوز والفلاح. وقد طبقت أمانة الدين الكامل إلى الأمة الأخيرة، ومن أجل ذلك لا يدعى أي شيء في الدين سواء كان مقولا ومرضيا عند الناس، ولا يحصل قدر الثواب إلا بالعمل الذي دل عليه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تقبل الزيادة في الشريعة بل هي الضابط، كما ورد عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. وقال رجال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبغض حرامي عند الله ثلاثة: ملحد في الحرام، ومبغض الإسلام سنة الجاهلية، ومطلب من امرئ مسلم بغير حق قدم. إخواني، وفرض أمانة تلك إلى الأمة غيرة. ومن هي أمنا؟ لماذا؟ لأننا وأنتم إن شاء الله ستكونون علماء في المستقبل، وأنتم وراء النبي صلى الله عليه وسلم كما ورد في الحديث الشريف: إنما العلماء ورثة الأنبياء. فأنتم وارث النبي صلى الله عليه وسلم، وفضلت إليكم أمانة الدين. دين الإسلام هي دين مشتق من السلامة، كما وضح أخونا الفاضل المفتي سلمان. ولكننا نرى في هذه الأيام أن المسلمون يوقعون في قفص التهم حول وقوع أي حادثة أو انفجارة أو أي حادثة أينما حدثت ووقعت، يوضع المسلمون في قفص التهم فور وقوع الحادث. ووسائل الإعلام ميديا تقول
إرهابي. لا تقول ميديا كل مسلم إرهابي، بل تقول كل إرهاب مسلم. وإلى متى تستمر مثل هذه الافتراءات والكذب؟ وإنهم يريدون أن يشبهوا سمعة الإسلام، ونحن ورثة الأنبياء، والنبي صلى الله عليه وسلم قد أتى بهذا الدين، هو دين صحيح شامل كامل متكامل لجميع شعاب الحياة الإنسانية. ونحن نعرف جيدا أن هذا الدين هو دين الإسلام، إنه دين الفقر يستطيع أن يساير ويناكب ويعارض لتيار حياته، ولا أي دين سوى دين الإسلام يستطيع أن يقيد هذه الدنيا. وليس هناك أي رجل نحن نقتديه ونحن نختار طريقه وطريقه ينجينا من الآخرة والنار إلا طريق محمد صلى الله عليه وسلم، وهو طريق العلم. وأنتم سالكون على هذا الطريق، وهذا الطريق هو سبيل الله، وهذا هو سبيل الجنة، وهذا هو سبيل النجاة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما صنع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فأيها الأخوة الأفاضل والطلاب، أنتم هذه الدار فاستفيدوا من أساتذة البارعة البررة، إنهم ما شاء الله يبذلون قصارى جهدهم في تنمية النشأة الجديدة، وأنتم تتعلمون العلوم الإسلامية، فعليكم أن لا تضيعوا أوقاتكم في اللعب وما إلى ذلك من أشياء أخرى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حسن الأسماء تركه ما لا يعنيه. وفي أصلنا الظاهر الجواب إنه من أكبر الآيات، فعليكم ألا تستخدموه إلا بالضرورة، وتركزوا جهودكم خاصة على تعليم اللغة العربية، لأن اللغة العربية هي لغة القرآن ولغة الجنة ولغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا، فهذا القرآن بالعرب. لولا نعلم اللغة العربية ولا نتعلم ولا نفهم، فكيف بنا في القرآن؟ فكيف يمكن لنا أن نفهم معاني القرآن؟ وأقول لكم بصراحة ووضاحة إن اللغة العربية لها منزلة عالية شريفة نبيلة، لا ينبغي سماعها إلا الأمجاد، ولا يلقى مطيتها إلا المعلمون، ولا يجني ثمارها إلا الموفقون، وأنتم من الموفقين ما شاء الله. فأنت باسمكم أن تركزوا جهودكم إلى تعلم اللغة العربية، وما شاء الله استفدنا بمحادثتكم اللغة العربية، وما شاء الله أنتم ألقيتم خطباتكم ومحادثاتكم بالعربية، فإن محاولاتكم مطلوبة ما شاء الله. فالتمس منكم أنكم إن شاء الله ستستمرون على هذا التمرين للغة العربية ولأي لغة لازم التمرين، ولا أنتم تستطيعون أن تتقنوا هذه اللغة أو في أي لغة إلا بالتمرين. عليكم أن تمرنوا العبارات العربية الفصيحة، ما كان واضحا معنا سهل اللفظ جيد السلك. أنتم تختارون وتنتخبون العبارات العربية من كتب فضيلة الشيخ
العلامة أبي الحسن علي الحسني الندبي، والكتب داخلة في نصابكم أيضا، وأنتم تختارون العبارات وتحفظونها، ثم أنتم ترجمونها إلى لغتكم الأم، ثم أنتم تكتبونها باللغة العربية. فهذا هي سهل الطريق وأفضل طريق لتعلم اللغة. وبعد ذلك أنتم إن شاء الله تقدرون على أن تكتبوا مقالاتكم وأن تعبروا عما في ضميركم من الخيالات والأفكار والآراء على أوراقكم، وإن شاء الله ستكون بارعين وماهرين وحاذقين باللغة العربية إن شاء الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا ويوفقكم جميعا، وأن يتقبل الله منا ومنكم جميعا العمل، خاصة تقبل الله منا هذه الحفلة ومدير هذه الحفلة الشيخ إرشاد ما شاء الله وتبارك هذه الحفلة جيدة، وأنا أشكر له أيضا ما شاء الله. وأستغفر في هذه الكلمات لو وقفت في كلامي اسمحوا لي. مع السلامة. السلام عليكم.